will cock my nine and kill a mother. السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب حبايب القلب. هذا الفيديو كمان اليوم solo squad. نزلت بال game وجبت عدد kill ات عالي و damage عالي، بس لسوء الحظ خسرت ال game. نزلتكم من الشعر بيت، واللي بيقهر اكثر انه في حدا بال live يا شباب اعطاني تحدي، قال لي غيث اذا تربح ال game رح اذا تربح ال game بتكفيها بتجيبها chicken رح تربح معنا $100. لسوء الحظ خسرت ال game وخسرت ال $100، طبعا ما لنا نصيب، مو مشكلة. ولا يا اخوان رح اترككم مع الفيديو مشاهده ممتعة، وما تنسوا كبسة ال like لو سمحتوا يا حبايب القلب اذا عجبكم الفيديو طبعا، وال subscribe وال comment ات الحلوة. وهذا الفيديو يا شباب لون الغرفة لون ازرق، لانه بالفيديو الماضي كمان الناس قالوا لي غيث بدنا اللون، يعني اكثرية الناس قالوا لي بدنا لون الغرفة يكون ازرق. فهلا بالتعليقات اكتبوا لي شو بدكم لون الغرفة next video يكون. بحبكم كثير، مشاهده ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah, I got you. No, please. Oh my god. Need a fuck back, fuck back please. شيل واحد، شيل واحد، شيل واحد، شيل واحد، شيل واحد، شيل واحد. What is شيل واحد؟ شيل واحد. شيل واحد، شيل واحد. Yo حبيبي وسع حبيبي. شيل واحد. Seriously guys, when I have good ping, I can pick whatever, however I can. Everyone say two guys, everyone. ينعن عمري شو اني بطل، ينعن عمري شو اني وحش. عطول تكونوا بخير يا رب. هلا اخو هذا، هلا اخو. Put it in your hand, bro. Keep it, keep it. حلو. What? حلو. I'm dead. Shoot! Please. يعني I'm so sad because I lost this game. It was insane game. حرام. والله حرام. It's okay, it's okay. Let's go for the next. السلام عليكم حبايب القلب. هذا الفيديو عملته لحتى اشرح لكم كيف فيكم تدعموني عن طريق ال creator code اللي هو مخصص لشركاء ببجي Steam و console. حتى لو بتلعبوا console فيكم تدعموني عن هذا الشيء. كل اللي عليكم انكم تفوتوا على الموقع الموجود بالوصف، بعدين تروحوا تعملوا تسجيل دخول عن طريق ال Gmail تبعكم، وتربطوا حساب Steam ب Krafton مثل ما شايفين قدامكم، وتحطوا اسمي هون. هذا الشيء يا شباب free الكم، بس حيدعمني الي كثير. free الكم، free الكم، حيدعمني الي كثير. حبايب القلب شكرا كثير على كل شيء عم تعملوه معي، بحبكم كثير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.